أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. الإصلاح هدف من أهداف الأنبياء والأئمة عليهم السلام، فالرسالات السماوية هدفها الرئيس هو إصلاح المجتمعات، هو دعوة الناس إلى عبادة الله سبحانه وتعالى، هو إصلاح الأخلاق، هو إصلاح ما فسد من قضايا المجتمع. لقد ثار الإمام الحسين عليه السلام وأعلن بصورة واضحة أن هدفه هو الإصلاح، فقال عليه السلام: إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير على سيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب عليه السلام. بهذه الكلمات البليغة، بهذه العبارة الواضحة، أعلن الإمام الحسين عليه السلام أن هدفه في الخروج على يزيد هو الإصلاح. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. كما قال الأنبياء كذلك قال الإمام الحسين عليه السلام. إذن الهدف الأساس من ثورة الإمام الحسين هو الإصلاح، والهدف الثاني هو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والهدف الثالث هو العمل بسيرة النبي صلى الله عليه وآله وبسيرة أمير المؤمنين عليه السلام، حيث حرف بنو أمية أصول الدين وفروعه وشوهوا الإسلام. نتحدث الآن عن الهدف الأول، هو الإصلاح. رسالة الإمام الحسين هي الإصلاح الشامل، فالإصلاح ينقسم إلى قسمين: الإصلاح الشامل الذي يشمل جميع مجالات الحياة، والإصلاح القسم الثاني هو الإصلاح المزيف، هو الإفساد بعنوان الإصلاح، كما أشار القرآن الكريم إلى ذلك بقوله تعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. إذن الإنسان الذي يريد الإفساد في المجتمع لا يقول ذلك، يقول أنا أريد الإصلاح، ولكنه في حقيقة الأمر يريد الإفساد. الإمام الحسين عليه السلام أعلن بوضوح أن هدفه هو الإصلاح القائم على الدين، هو الإصلاح بالعمل بسيرة النبي صلى الله عليه وآله وبسيرة أمير المؤمنين، لأن الحكم الأموي أراد أن يبعد الناس، بل عمل بكل جد وبكل ما أوتي من قوة وسخر إمكانيات الدولة الأموية من أجل إبعاد الناس عن الدين، من أجل إبعاد تشويه الإسلام المحمدي الأصيل. ولذلك الإمام الحسين أعلنها بوضوح. الهدف هو الإصلاح. السؤال: ما هي مجالات الإصلاح؟ ماذا يقصد الإمام الحسين من عملية الإصلاح؟ الإصلاح المقصود بالإصلاح الذي يشير إليه الإمام الحسين يشمل جميع مجالات الحياة، فيشمل إصلاح العقيدة، وذلك بتبيان العقائد الحقة وبرد الشبهات والإشكاليات
التي كان يثيرها أتباع الأمويين من علماء ومن وعاظ ومن إعلاميين ومن كتاب. فالإمام الحسين كان يريد بيان الحقائق، بيان العقائد الصحيحة. والأمر الثاني إصلاح الأخلاق. ففي عهد يزيد انتشر الفساد علنا، وأصبح الناس يتظاهرون بالغناء وبالمجون وبالطرب. ولذلك وقف الإمام الحسين موقفه المعروف بهدف الإصلاح، إرجاع الناس إلى الأخلاق، إرجاع الناس إلى التمسك بقيم الدين، إرجاع الناس إلى الالتزام بأحكام الشرع. ولذلك قال عليه السلام: ألا ترون أن الحق لا يعمل به وأن الباطل لا يتناهى عنه؟ إذن الباطل أصبح لا يتناهى عنه، يتظاهرون، يعلنون ويتفاخرون بعمل الباطل، أما الحق فلا يعمل به. من هنا الإمام الحسين عليه السلام أراد أن يصلح حال الأمة، هدفه هو الإصلاح. وإن كان يعلم الإمام الحسين أن الإصلاح لا يتم بين ليلة وضحاها، ولكن بثورته، بتضحياته الكبيرة، بتقديم الغالي والنفيس من أجل الدين، سيتحقق الإصلاح شيئا فشيئا، سيعود الناس إلى الدين ولو بعد حين. وهذا بالفعل ما تم بعد استشهاد الإمام الحسين عليه السلام. أخذ الناس يندمون ويعلنون التوبة ويرجعون إلى الإسلام مجموعات. إذن إصلاح الأخلاق، إصلاح المجتمع مما حل به من مفاسد ومن موبقات، إصلاح الاقتصاد، إصلاح شؤون الأمة جميعا. ونحن إذ نستذكر ثورة الإمام الحسين عليه السلام علينا أن نسأل أنفسنا: نحن ماذا نستطيع أن نفعل في هذا العصر؟ هنا يجب أن نقول أن مبادئ الإصلاح، قيم الإصلاح قيم ثابتة لا تتغير بتغير الزمان والمكان، ولكن وسائل الإصلاح تتغير. إذن يجب أن نفرق بين المبادئ والوسائل. المبادئ القيم ثابتة، فالعدل حسن في كل وقت وفي كل زمان وفي كل مكان، وهو أمر مطلوب وراجح في نفسه. والظلم أمر منهي عنه وقبيح في ذاته، والعقل يستنكره ويستقبحه مهما تغير الزمان والمكان. حسن الأخلاق أمر مطلوب في كل وقت وحين. إصلاح الناس نحو الخير، نحو الصلاح، نحو العمل بالإسلام أمر مطلوب في كل وقت وحين. أما ما هي الوسائل، ما هي الأساليب، فهذا أمر يتطور ويتغير بتغير الزمان والمكان. الآن نستطيع أن نستلهم، أن نتعلم من سيرة الإمام الحسين في جانب الإصلاح، أن نأخذ منه درسا. أولا أن نصلح أنفسنا. الخطوة الأولى المهمة هي إصلاح النفس. ثانيا أن نهتم بإصلاح عائلتنا، أرحامنا، أقرب الناس إلينا، الأرحام أولى بالمعروف. ثالثا أن نهتم بإصلاح مجتمعنا، فالإصلاح عملية مستمرة ويجب أن تستمر. كم من قضايا الآن في المجتمع تؤدي إلى هدم البنية الأخلاقية للمجتمع. أعطيكم مثالا على ذلك. في السابق لم يكن في مجتمعنا انتشار للمخدرات،
لكن اليوم نجد في غير بلاد من بلاد المسلمين، في غير مجتمع، تقريبا في أغلب المجتمعات إن لم نكن في كل المجتمعات الإسلامية، هناك انتشار للمخدرات. هذا يستطيع الإنسان، على الإنسان الواعي، على المؤمنين الواعين، أن يقوموا بدور الإصلاح، إصلاح المجتمع، محاولة تربية الناس على الأخلاق وعلى القيم وعلى المبادئ. كم من قضايا أخرى أيضا في المجتمع الآن. نحن عندما نتحدث أيضا عن مجتمعنا القريب، فنحن لا نتحدث عن مجتمع ملائكي، فيه مشاكل، فيه قضايا، فيه بعض الأمور مخالفة للشرع، وإن كان والحمد لله لا زال الناس في مجتمعنا ملتزمون التزاما كبيرا بنسبة عالية بالدين، بالقيم الدينية، بالقيم الأخلاقية، لكن القنوات الفضائية غير الملتزمة، الإعلام اللهوي، وسائل الحديثة، مواقع الإنترنت، مواقع التواصل الاجتماعي، أصبحت تؤثر على الجيل الجديد من الشباب، من الفتيات. أصبحت هناك قضايا أخلاقية لم تكن موجودة. إذا نحن عندما نستذكر هدف ثورة الإمام الحسين عليه السلام، وهي الإصلاح كما أعلن ذلك بوضوح: وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أن نعمل بقدر ما نستطيع على إصلاح مجتمعنا، كما قال القرآن الكريم على لسان نبي الله هود: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. بمقدار ما تستطيع قم بدور المصلح، كن مصلحا في مجتمعك. كل إنسان يستطيع أن يكون له دور في عملية الإصلاح، إصلاح الأخلاق، الإصلاح التربوي، الإصلاح الاجتماعي، الإصلاح الاقتصادي، الإصلاح الثقافي. كم الآن أصبحت تغزو مجتمعاتنا المسلمة الإيديولوجيات التي تتدفق علينا عبر الوسائل الحديثة وتؤثر على عقول شبابنا. إذا نحن بحاجة لعملية إصلاح ثقافية، عملية إصلاح فكرية تتلائم مع أصول الإسلام، تتلائم مع الفكر الإسلامي، تتلائم مع الثقافة الإسلامية، حتى نكون ممن نسير على نهج الإمام الحسين عليه السلام: ألا وإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. إذن الهدف هو هدف الإصلاح، هذا هو الهدف الأول، وعلينا دائما أن نقوم بهذا الدور الإصلاحي. دائما المجتمعات بحاجة إلى عملية إصلاح، بحاجة إلى عملية تطوير، بحاجة إلى ملاحظة النواقص والعيوب والثغرات، من أجل أن نتقدم نحو المستقبل، من أجل أن يكون لنا دورا في عملية البناء العلمي والثقافي والاجتماعي والأخلاقي والاقتصادي، بما يساهم في تطوير المجتمع المسلم. وبهذا نكون ممن نسير على نهج الإمام الحسين عليه السلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. بمقدار ما تستطيع، بمقدار ما تتمكن، كن مصلحا. ابدأ بنفسك وبمن حولك وبمجتمعك، حتى تكون ممن يحمل راية الإصلاح كما كان الإمام الحسين عليه السلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله الطيبين.